بلغة عربية سأكمل هذا الشرح، بحيث أنه طلبني أحد الإخوان بالتعاليق، حيث طلبت منك إرسالي في حالة لم تفهم أي شيء بلهجتنا الدارجة ولم تقم بإرسالي. لذلك قمت بإنجاز هذا الجزء وكذلك باقي الأجزاء حتى لا نتسمى أننا نخفي المعلوم أو ما شابه ذلك. ولله الحمد جمهورنا المغربي يفهم كافة اللغات. وقبل البدء سأقوم بمراجعة شاملة لباقي الأجزاء التي سلفت، حيث كان الجزء الأول سر صناعة المحتوى، حيث تطرقت إلى كيفية كتابة أو التعامل مع الذكاء الاصطناعي حتى أخرجنا السيناريو أو السكريبت الذي يحتوي على الهوك الذي يعتبر كتأثير أو كإثارة للزبون في الدقائق الأولى من مشاهدته للإشهار، حيث تمكنا من استخراج السيناريو من شات جي بي تي وقمنا بصياغته وتقديمه لبرنامج إليفل لابس الذي بدوره قام بإخراج الصوت. وقمنا كذلك بتحميل بعض المقاطع الفيديو التي استعملناها في الجزء الثاني، حيث تطرقنا إلى كيفية المونتاج وذلك عبر برنامج مايكروسوفت كليب شانك الذي أبهرني بكل صراحة، حيث يحتوي على أدوات مجانية وكذلك محترفة. وفي هذا الجزء سنكمل الشرح عليه بطبيعة الحال ونتطرق إلى كيفية إضافة المؤثرات الصوتية وكذلك الموسيقى إن كنت ترغب في ذلك. المهم بدون إطالة في الكلام ندخل مباشرة في الشرح. أول مرحلة سنقوم بها هي أننا سنستخرج الصوت الخاص باللقطات التي تم إنجازها بالفيديو السابق، وهنا سنحتاج صوت اكتظاظ السيارات وازدحام بالمدينة. سنذهب مباشرة لتحميل الأصوات الخاصة، وهنا سنحتاج بعض الأصوات الخاصة بالرياضة أو شخص يتمرن، وهنا خاصة بالطبخ. المهم سنقوم بذلك الآن. وقبل كل شيء سنذهب إلى شات جي بي تي من أجل استخراج كل ما قلناه سابقا. كما سبق لنا في الشروحات سنرجع مباشرة إلى السيناريو الذي تم إنجازه من طرف شات جي بي تي، حيث أنه طلب منا أو اقترح علينا أن نقوم بإنجاز مؤثرات صوتية حتى يكون كما تلاحظون لإضافة واقعية على الفيديو، الشيء الذي أشرت له بالشروحات السابقة. يطلب منا موسيقى خلفية هادئة ومبهجة في البداية، تتحول إلى نغمات ملهمة مع ظهور وسط، مؤثرات صوتية خفيفة كصوت التقطيع والطهي وكل ذلك. سنقوم بالذهاب مباشرة إلى الترجمة التي قام بها أيضا، حيث نلاحظ أن يريد باك جراوند ميوزك سوفت اند. هناك بعض البرامج التي تقوم بإنجاز هذا النوع من الموسيقى باستعمال الذكاء الاصطناعي، لكنني بهذا الشرح سنكتفي فقط بالتحميل من منصة يوتيوب، لأن أصوات خصوصا هذه الأصوات أصوات طهي وأصوات. المهم بدون إطالة في الكلام سنبدأ بالتطبيق. سنأخذ هذه الكلمة كوكينج سوند وننسخها. بعد نسخها تظهرنا العديد من الاقتراحات. سنقوم باختيار واحدة. هذا الشيء مناسب للقطة التي إنما طويل جدا هذا من أجل تحميله. نحتاج فقط شورت فقط. هذا سيأخذ منا وقتا طويلا في التحميل. سنقوم بإضافة شورت مثل هذه الأشياء. سنقوم، هذا هو التقطيع وهذا هو القلاء. سأقوم بتحميل هذه المقطعين وأرجع لكم. وكيفية التحميل لربح الوقت، سنحمل هذا الفيديو على شكل MP3 على شكل صوت مباشرة، وذلك من خلال هذا الموقع notube.lol. نعم فيه العديد من الإشارات المجهزة ولكنه يختصر علينا كل شيء. سنقوم بنسخ الفيديو كوبي، سنقوم بلصقه كما ذكرت. فيه الإشارات كثيرة، إنه مزعج جدا. لقد أعاد كل شيء. نقوم بالتحميل مجددا.
سنقوم بتحميله قمت بإضافة هذه الأصوات أو بتحميل هذه الأصوات. الصوت الأول خاص باقتضاد في الموسيقى، والصوت الثاني خاص بالشواء وما شابه ذلك، والصوت الثالث اخترت أنه يكون قلب ينبض، أن لا أريد أن أضيع الوقت في البحث عن صوت يمكنك أن تنتجه مباشرة من خلال تعليقك الصوتي كنفس أثناء ممارستك للرياضة. ذلك الشيء الذي المهم لا علينا. سنمر مباشرة أو سنرجع مباشرة للبرنامج. سنقوم بإعادة تشغيل البرنامج حتى لا نقع في أي مشكلة. قبل ذلك نوهنا بأن هناك احتمالية عدم تسجيل كل ما فعلناه، سنتأكد من ذلك. المشكل أن التسجيل يتطلب اشتراكا، هذا هو عيب هذا البرنامج. سنقوم بالاشتغال عليه هكذا ونتمنى أن لا نجد أي مشكل، وفي حالة كان أي مشكل سأعيد ليس شيئا صعبا أكثر من أن ترتيب الكلمات كما سبق لنا في الشرح السابق هو الشيء الذي يجعلنا فقط يأخذ منا بعض الوقت. هذا الشيء. أما ترتيب الفيديوهات كما تلاحظ فيديوهات سهلة جدا لترتيبها. المهم سنقوم بأول شيء صوت المدينة. سنقوم بتشطيبه أو بإضافته إلى هنا كما تلاحظ. لا يمكن حذف هذه الرسالة، لا الناس تبقى، لا أريد إضاعة الوقت. In a world racing at the speed of light, our time is limited and our الصوت مرتفع نوعا ما، لذلك سنذهب إلى الصوت هنا ونقوم In a world racing at the speed of light, our time is limited, and our food has become as fast-paced as our سيستمر إلى حد هنا تقريبا. وهنا سنقوم بإضافة النبضات القلبية حتى نظهر أنه شيء يشابه التدريب أو الرياضة التي تحرك القلب وتحرك جميع الأوعية وكذا وكذا. يعني البرنامج يعيد تشغيل نفسه أو سنعيد تشغيله حتى لا نجد أي مشكلة. وإن ذهب كل شيء سأعيد المونتاج وأرجع إليكم. In a world racing برنامج رائع صراحة. لم يتم حذف أي شيء ورجع كل شيء إلى محله. سنقوم بتحميل أو بإضافة صوت النبضات القلبية الخاصة بهذا اللاعب أو هذا المحترف. Exercise alone isn't enough to counter the effects of an unbalanced diet because proper nutrition is the key. وهنا سيكون الصوت الخاص بالطهي والشواء وما إلى ذلك أو قلاء أو المهم. هنا قمنا سنضيفه. سنستمع استماعة خفيفة لما فعلناه. Our time is limited and our food has become as fast-paced as our lives. But exercise alone isn't enough to counter the effects of an unbalanced diet because proper nutrition is the key to better health and a balanced life. Discover the most delicious and balanced. هنا اللقطة تبدو أسرع من الصوت، لذلك سنقوم بإلصاقه أو ستبتدئ من هنا. لا. Because proper nutrition is the
اللقطة تبتدئ قبل من الصوت، يعني من هذا الجزء سيتم إضافة الصوت. أدري شو يسحب، لا هذا حده. Balanced diet because سنستخدم proper جدول. nutrition الصوت diet because لكن proper nutrition is ليس the مهم. key to better عليك health and a أن balanced تبدع life. أكثر. أنا أعطيك Discover the الفكرة، most والفكرة جد واضح. عليك إضافة أصوات أخرى وإضافة مشاهد أخرى والعديد من الأشياء. أنا هنا من أجل إيضاح فكرة، ولقد اتضحت لك الفكرة، حيث أننا نعمل بشكل محترف. هذا الشيء الذكاء الاصطناعي لا يمكنه حاليا أن يعطيك جميع هذه اللمسات. هذه اللمسات من الصعب جدا إضافتها بالذكاء الاصطناعي، وحتى إن قام بإنجاز شيء فعليك التعديل عليه، يعني ستضيع وقتك. وهنا لا نضيع وقتنا أكثر من أننا سننتج فيديو تسويقي يعني متكامل، من الخطوات الأولى، من أصوات، من المؤثرات، من مشاهد، من المهم. نكمل الشرح وسنذهب مباشرة بعد إتمامنا هذه اللقطات واختياري إذا تريد إضافة موسيقى معبرة أو إلى ذلك، وإذا لم تريد ذلك فلا عليك، فهذا يكفي. إنما الموسيقى أو الإيقاعات الموسيقية ليست بالضرورة موسيقى غرامية أو ما شابه ذلك، لكنها موسيقى تثير الانتباه وتترك المشاهد يستلهم أيضا ما بداخل ذلك الفيديو ويقتنع مؤخرا على أنه شيء مهم. بدون إطالة في الكلام سأعيد مرة أخرى استماع لو هناك أي تعديل. هنا كنا سنضيف أناس يجلسون في المهم. كما قلت لك لا أريد إطالة الشرح، الفكرة In a world racing at the speed of light, our time is limited, and our food has become as fast-paced as our lives. But exercise alone isn't enough to counter the effects of an unbalanced diet, because proper nutrition is the key to better health and a balanced life. Discover the most delicious and balanced recipes, and design your diet to fit your lifestyle. كما سبق لي وقلت لكم سنحتاج إلى إضافة سأقوم بأخذ سكرين شوت أو بالتقاط صورة لأحد المواقع من أجل إتمام براوز يور ويب سايت. المهم لإتمام تصفح موقعنا وكذا وكذا وكذا. ولكن قبل كل شيء سأكمل الشرح وسأنتقل لاقتناء أو تحميل موسيقى لإضافة لمسة إبداعية أو لمسة تسويقية محفزة وكل ذلك. سنرجع إلى السكريبت، حيث أنه طلب منا هنا خلفية لموسيقى هادئة وسنقترح على يوتيوب. هناك كما سبق لي ذكره أن هناك برامج تقوم بهذا الشيء، لكن هذا الشرح سيكون مستقبليا، حيث أننا سننجز أيضا الفيديوهات بالذكاء الاصطناعي وكل ذلك. المهم نكمل. سنذهب إلى يوتيوب ونرى ما هو هذا النوع من الموسيقى. وقبل كل شيء سنتأكد من أن لا تحتوي هذه الموسيقى على حقوق ملكية، وسنذهب إلى هذه الخانة الخاصة ب Creative Commons التي تعني أن لا مهم. سندخل لأول اقتراح. أظن أنها كافية، سنقوم بتحميلها. نذهب إلى موقع المليء بالإشهارات، لكنه يقضي الغرض من الأخير. سنقوم بإضافة الموسيقى إلى آخر مرفق أو آخر خانة، وهناك خانات كثيرة يمكن إضافة الأصوات والفيديوهات. بكل صراحة موقع كليب أو بالأحرى برنامج مايكروسوفت كليب شامب لم يترك لي شخصيا أي شيء يعلق عليه. يمكنك إنجاز كل شيء، ويمكنك أيضا شرح محتوى عليه وتسجيل ما تفعله عليه وأنت تقوم بالمونتاج. كذلك موزيلات هنا كثيرة لم أدخل لها صراحة. والمهم لك حب الاستطلاع وكل شيء.
هنا الموسيقى ستكون In a مرتفعة. world racing at the speed of light, نعم إنها مرتفعة، وحتى يعني دخولها مفاجئ. يعني سأقوم بالاقتراب هنا من أجل قطع، كما لاحظت معي هنا سنقوم بقطع كل هذا الجزء حتى تكون in a world racing. مع الآن سنقوم سنرجع قليلا. سنقوم بخفض الصوت ب 25 تقريبا. In a world racing at the speed of light, our time is limited and our food has become as fast-paced as our lives. But exercise alone isn't enough to counter the effects of an unbalanced diet, because proper nutrition is the key to better health and a balanced life. Discover the most delicious and balanced recipes and design your diet to fit your lifestyle. You are what you eat. Begin your journey to proper nutrition today. Browse our website for the ultimate dietary experience, because your health deserves the best. رائع جدا، رائع جدا. المهم بدون إطالة، تبقى لنا هذا الجزء. لا أريد الإطالة في الشرح، وصراحة أريد إنجاز كل شيء في هذا الجزء، ولكن تبين لي سيكون جزء آخر، وعلى العموم سأكمله مستقبلا. وأتمنى أن يكون هذا الشرح لاقى إعجابكم أو نال إعجابكم. سيكون فيديو مستقبلا إن شاء الله. أتمنى أن يكون الشرح مفهوما، وأتمنى أن يكون مستواي مقبولا في اللغة العربية، كما أني سأحسنه مستقبلا. وأريد أن أنوه إلى شيء، أن هذا علم نافع، وأنا لمدة 4 سنوات تقريبا وأنا أشرح بدون أي مقابل، وما يدل على ذلك على أنني حققت 1000 مشترك فقط في الأشهر الأخيرة، وعلى أن مدة المشاهدات أيضا لم تحقق. ذكرت هذه الأشياء لأنها ستنبثق لك الكثير من الإشعارات في قناتي، وذلك منذ 500 مشترك أو قبل. المهم، وإلى شرح قادم أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.